معايا الله لقيت الوقت لهاد العملية، خاصو يتخوى باش يدير ليه ديك الساعة ال bâche ويتستوك. الشينويه ال débit ديالها مجهد، سبق لي وريتك انها كتصلح حتى l'irrigation. اجي نرجعوا ال batterie للكاميونيطه باش نعطيك بالضبط ال débit ديالها هي 70 لتر في الدقيقة. نجربها في واحد البير فيه 4 المترو ديال الغرق، واش غادي تطلع به الماء ولا لا. كيف هذا؟ يلا viens viens. ها كتخرجي بوحدك من الدار تيا، ها كتخرجي بوحدك من الدار كتخافيش. انت فهمي نشفات الصباغه صراحة خدمة مزيانه. المهم راه هي ولات صحيحه. يلا اجي نركبوا ال batterie اجي. ايوا في نفس الوقت اللي قالت لي باموك راه ضعافت، non فاميليا ال vétérinaire قال لك عندها le poids idéal، راه عندها 42 كيلو تبارك الله. من جهة اخرى فاميليا واحد الحاجة خبيتها عليكم c'est vrai، انا عرفتها من بعد ماشي ديك الساعة. قبل ما نربي باموك فاش كانت مازال عند التركي قال لي راه عندها غير 7 سنين، ومنين مشيت انا هزيتها نعم اسيدي، يعني ça y est اتخذت القرار ومشيت جبت باموك وعطاني ال carnet de santé ديالها اللي كاين تما ال passeport وكلشي. فاش حليت ديك الساعة ال passeport لقيت بلا باموك عندها 10 سنين ما عندهاش 7 سنين. خطلع ليا الدم فاميليا، راجعت على القرار ديالي وما رجعتهاش ليه. وعقلتو معايا راني كنت غير جبتها ديناها لل vétérinaire. اول حاجة دارها ال vétérinaire هي حل هذاك الدفتر الصحي ديالها باش يشوف شنو اللي عندها متاخر وشنو اللي عندها مديور وما مديورش من les vaccins فاميليا. اكثر حاجة شوكاتو هو ال vaccin نعم اسيدي ديال السعره اللي عرفتي شحال متاخر. المهم انا ما بغيتش نطعن وما بغيتش اصلا نبقى نكريتيكي. قلت ليه جدد ليا كاع les vaccins ديالها، عاودنا ليها les vaccins كاملين، درنا ليها ال vermifuge ديالها. اللي درتها هي نستدرك الصحة ديالها ونتهلا فيها. راه ال vétérinaire هو اللي ملي كنت سولته على التغذية ديالها شنو عطيها تاكل، لحقاش هذاك التركي فاش كانت عايشه عنده كان كيعطيها الخبز بزاف، غير الخبز اللي يابس راكم عقلتو. في هذاك الطارو الكبير اللي عقلتو عليه كان فيه غير هذاك الشياطه ديال ال croquettes ديال هذوك الشياطه ديال دوك les croquettes اللي يديهم معاك حتى هما. درت ليه خاطر وديتهم باش لحتهم في بلاصة اخرى. تبعت غير النظام الغذائي اللي قال ال vétérinaire، كان قال لي عطيها هذيك النوعية ديال ال croquettes اللي كنت وريتكم فاميلي، قال لي لحقاش هذه هي اللي مزيانه les reins ديال الكلاوي، وزيدها حتى ماكله طبيعية ديال المنزل. وديك الساعة كمل ليها المكمل غير بهذوك les pots، يعني هذوك الكاشير ديالها. واخا هكاك ما كنطبقش الكلام ديالو على الحرف والله العظيم. راه قال لي ما خاصكش تفوت ليها كيلو ونص في النهار، كيلو ونص ديال الماكلة. ولكن عزيزه عليا هاد البنية انا فين ما ندوز كنعطيها تقصي، لكن تبارك الله راه ولات رياضية، يعني باموك ولات رياضية كيف كتشوف، يعني الصحة ديالها كيف قال ال vétérinaire راه de mieux en mieux. كتنعس بنتي مزيان، كتحرك، كتجري، عندها الساعات ديالها ديال الخروج اللي هي ponctuelles، يعني كل نهار عندها الخرجه ديالها وكتسناها بفارغ الصبر. rendez-vous الثاني اللي دوزت ليها فاميليا عند ال vétérinaire تماك بانت لينا واحد الحاجة اللي حتى هي ما قالهاش ليا، وشنو هو؟ ان الكلبة ملي كنت كنركبها معايا غير في السيارة عرفتي لمدة ديال 10 ديال الدقائق كتبول فيها حاشاك 2 3 المرات. ديك الساعة قال لي الكلبة راه ماشي غير عامل السن، قال لي هذا راهم les reins. باموكا فاميليا عندها مشكل في الكلاوي، سوء التغذية، وكان ديما مربوطة ديما صاحبي، ما كان عندها حتى شي وقيته اللي تقدر اصلا شي 5 minutes تقدر غير تحس براسها بالحرية، والو اصاحبي والو. هاد القضية هادي راه كتستريسي الكلاب. داك الماء اللي كانت كتشرب فيه راكم شفتوها فاميليا، ديك المنظر عمرني ما ننسى، داك الخز اللي في السطل وداك الماء اللي كانت كتشربو، يعني شنو غادي نقول لك. الخلاصة باموك كانوا قاتلينها غير بالعجينه فاميليا، غير العجينة، غير ال féculent. قلت ال vétérinaire d'après son expérience، يعني هاد النوعية ديال الكلاب شحال تقدر تعيش الا انت مهلي فيها وكتعطيها ماكله مزيانه، وهذا شحال تقدر تعيش. الا تبعتي لهذا الريجيم اللي غادي نعطيك راه تقدر تمشي معاك حتى ل 20 سنة، يعني الا تعليتي فيها مزيان ما كتفورسيش عليها كيف قلت لكم وداك الشيء، راه تعرف بلا الكلبة راه واخا عندها 10 سنين راه تقدر تزيد 10 سنين اخرى، الله يعطيها الصحة والسلامة. ولكن راه ال vétérinaire راه كان مدير ليا واحد ال courrier، يعني واحد الرسالة اللي خاصني نعطيها لل laboratoire باش ال rendez-vous اللي جاي اللي بقات ليه دابا شهر ونص ملي غادي نديها ليه خاصني نديها دير les analyses قبل باش غادي نتاكدوا من les reins باش غيعطيها ال traitement ديالها فاميلي. ومن جهة اخرى كنشكركم كاملين فاميلي على الاهتمام ديالكم اللي والله العظيم اللي كيساعدني بواحد الشكل كبير، يعني كنحس بها بحال شي مسؤولية مشتركة. هذا هنايا سخفنا فاميلي، ولكن ضروري من l'hivernage، وفي نفس الوقت خليته يقطر كاع الماء. ودخلت هذا هنايا كنزير ال bâche على حساب l'intempérie باش ما يطيرش. الحاجة حتى في النهار ديال الراحة مازال باقي النهار طويل اللي نزيدو نجبدوه بشي bricole اللي ندوز به وقت زوين وما نقنطش، نافونسي به شي حاجة عندي متاخرة.